وياك، دير بالك ترى تروح بيها انت والحلوة، دير بالك لا تفيدك هاي مال ذيك ولا مال هاي، دير بالك. ادري ملاك ادري. اي خو انت ما تتحمل. ايش بيها هاي؟ حقيقتك. والله صدق ما تستحين. انت ما تستحي، دا احكي الحق يعني. شوية ما تخوف. ها؟ ايه حطيتيني بعلاقة. والله خلينا نشوف. اي هاي. سبراي بودرة وسبلاش معجون اسنان ولسانة. اي هاي. بعد شو اقول لك صافية؟ ها اكل بالمطار صح غالي، بس احتمال اكل بالطيارة ما يعجبك. هو كله طبعا مطيب. اي هاي بس. لا عاد قد غنية ومسافرة. وبعدين ليش حطيتيني بعلاقة؟ ما يطشرت. زين شو راح اسوي؟ راح احط جو بالمكان هذا. انا ما راح احط هديه بالجنطه. بعد شنو؟ ملاك هذا شنو؟ وصافي splash هذا شنو؟ اسمع ملاك هذا شنو؟ بس اوقف، هذا اقول لك شيء نسيت. تدخن جراير؟ من تدخل تنتظر ترى الطيارة ياخذون جداحه منك، ما تصعد بالطيارة عندك جداحه. عادي ياخذوها منك. اي الصبح مقص، هاي مال اظافر مقراضه، ترى ياخذوهن منك. يدري ملاك. شطور. حتى لو ترى عليش ما يدخل تفتيش حتى الحذاء ينزعه، الحزام. دا اقول لكم ماني دا اعلمكم. انا كنت لابسه كعب وقتها. وين كانت تشغلوها؟ صح. وين حيسافر؟ راح يروح لبنان. يلا طف البنكه، طف البنكه، طف البنكه ذيك وطف الضوء هذا والباقي كله علي، ما لكم علاقة. شوف لي جنطه، خل نشوف شلون مرتبيها. ملاك انت هم لازم تساعديني. يلا يما روح. سلم لي عليها. يما ملاك سلم عليك يما. شوفي ملاك. ها عليك القرآن ساعديني. خل نشوف. شوفي. دير بالك تاخذ ملابسه، هو يوزن زايد ياخذون فلوس. يابا والله دريت. والكاظم دريت. يابا غير اقول لك يا اخي. شو والله؟ حبيت. okay. اهم شيء شو اسمه؟ السبرة. ثاني شيء الركسانة. ثالث شيء الشامبو تاج راسك. شيء اكيد ملاش ها؟ الملمع مال الشعر. لا تاخذوا هواي اشياء. ست شو عليك؟ لك عيني ياخذوهن. لا ما غراض احتاج ملاك لا تعصبيني. لا تاخذوا هواي، عبالهم انه انت تبيع لو شو تسوي، لا تصير كلش. وجعك. صوج اللي يعلمك طبك مرض، يلا. اخذ بعد اخذ. ملاك المجال. بشك؟ يلا تفضل. يلا. انت اللي يلا. الشهرة. شهرتك. سوي تكساس. اهم شيء الفرشة. والفرشة. يا براسك. هلاك راح يخلصون منك اصلا، يهلهلون من هاي الهوسه اليومية. خطت عنان. انا يلا صافي، خلي لك عطر بالجنطه مالتك اللي تشيلها بيدك. والله ادري والكاظم ادري. سم بقلبك. ورضا ادري ورضا محمد ادري. هاي. هاي والله، هاي والقران، هاي والقران. شطور شطور. هاي. يلا كمل جنطتك، يلا. شوفي. لا تلعب. شاطر، اقطع اقطع اطقطق. وش ما يشوفني، ما ادري ايش دا يخلي بال حبيت واقي هذا لو شنو؟ مرطب يا بنيه. Okay. شنو المرطب هذا؟ اول مرة اشوفه. هذا بلف صح؟ مرطب بلف، اي توقعت. انا كل همي كل همي ذني. Okay. ذني 1 2 3 4 5 6 7، كل هم ذني. هذه مال اللي بس باوع لي، هاي مال الإضاءة، خليها بين الملابس لأنه عادي الجنطة يجي يشمروها فاحتمال تنكسر. خليها بين الملابس حتى ما يصير لها شيء. يلا. أعرف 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 أعرف، هسه يقضيها علي، أعرف. عرفت المجال ملاك، خلصتيني. يلا يلا يلا، خلينا نبين ملابس ذني. واخذ لي مخطط يلبس، ايه فلا عنده ذوق. هذا مخطط، هذا مخطط كان وجهك خاولي هذا. ها اي okay sorry. بس لابست لك خريه براسك. ها صافي اعتذر. اسف. متربى على قلبي من عندك صدق ما مل. هجرتها للبيت ما خليت بيه كل شيء. انت كم يوم هناك تبقى؟ ملاك كم يوم تبقى هناك؟ يا علي واي، خليها ب cover الموبايل، يكون cover هيك شفاف. عندي بالكفرات اثنين. حبيت تاير مال تك تك، خلي ويا توبي ما بتوب. خذ لك داعي دينا ما بكاف. احلى شيء بالدنيا. Okay عندي نفسها هاي، بس كسرتها لان شفتها عندك. Okay ملاك، okay يلا مو مهم. كسرتها لانه عندك مثل عندك. مو مهم okay. تمام. كم يوم راح تبقى هناك؟ بدي من احكيك رد علي، كم يوم راح تبقى هناك؟ كم يوم راح تبقى هناك؟ اقمت، انا اقمت هناك. ها بعت العراق يا خاين. تاج راسك العراق وما بيعه والله. Okay كم يوم راح تبقى هناك؟ كم يوم؟ عساك لا رجعت ابو الدداو. يلا خذ لك تاهير زاهدينه، خاف تطفى هناك، رجع المحتوى. يلا اسبوع اذا هذا الغرض مال اسبوع. واي هذا مال شهر. رايح لبنان، هذا مال لبنان، هذا مال هيش، هو أربيل هواية عليه. ادعي عليه هسه، يا رب يا رب تروح الطيارة عليه، حتى مالهم من حكي يرد علي. يلا آمين. صح، ويدفع مرة ثانية مال طيران. لا خطية، لا مو خطية، خي ولي. وانت بقلبك رحمه؟ لا. رحمة رياض؟ ما بقلبك رحمه. تمام. افصل الجولة ضوجني. لا والله اسف 7 ايام. الغراض مال 7 ايام صافي هواية. والله هو عاد زين بعد احنا 7 ايام ما يصير نرجع قبل 7 ايام ملاك. هواية غراض، هواية. هواية غراض؟ كلنا نحتاجها. ما ادري. هلا شوف، خاف ناس يشيل بالكنتر ملاك. الكنتر كله تريد تاخذه؟ يعني خاف ناس مثلا عطور، مثلا كذا كذوات، يعني مثلا ايش كذا كمثال. خذ شاحنة ثانية احتياط، كل شيء يصير. ثلاثة اخذت حطيت. عافية. تاير مال سيارتك. انا لابسه براسك، هيك لابسه. زاهدينه، اسفنجة، كل شيء يصير صافي. اصبر. اغسل بلسانك الزفر. انا لساني زفر، اعتذر. اسف. يلا. الاثنين الوحيدة اللي اعتذر منها، ما ادري ليش. صافي؟ صافي ابو الدداو، ابو الدداو، دداو. ما يجي ايه مسكين ابو الدداو، دداو دداو. ابو الدداو. ايش تريدين؟ هاي شنو بيدك؟ شنو هذاني؟ اكسسوارات. توني جيت اقول لك جيب ساعات. جبتهن. توني دالي الي ساعة صيح. لا مو حلوة هاي. اخذي stand 2. 2 اخذت. عافية. بعد ملاك ذكريني ملاك، ذكريني. وجع لا تعيط علي. صافي خذ ملابس مال البحر. خذيت كيمونة وشورت، شورتات 2، كيمونة مزرفة، تخيلي. هاي راح ندينا الولد الكعبة. هاي ما تسوي تان وما ادري شنو. واقي شمس اخذ. ملاك يعني انت جاي تعطيني غراض انه هن بالجنطه حطيتهن يعني خلاص. حلو، اذا انا تعقيل ده الناسين. حط لك اذان مال العقيل، تيب الزق اذاناته هناك بس توصل. ايش تروح بدون عقيل ملاك؟ تمشي لك انت وياه. اخذت جواريب. اخذت زوجين. سماعة. بس زوجين. لا، اخذ بعد، ليش؟ يلا راح اجيبه. يلا، اكو باب ثاني؟ ايدي، انت منو؟ ها؟ منو انت؟ ومين لك فلوس؟ وليش هيش ال level مالتك؟ منو انت وهواي تشخط؟ تفضل تسولف، انت منو؟ خلك صريح، ما راح احكي، ما اقول لحد. شوش بنت عمي زينة؟ سماعة، اكيد ياخذ وياه سماعة يعني. اقول لك سؤال ملاك. جواب. جواريب انا ما بعد، انا لين البس كل الزبارات، فاخذت زوجين قدم ونص. okay. زين، سؤال. جواب. شسوار منو راح يجيب؟ انا ما عندي شسوار، يا الله. شسوار؟ هم الولد يجيبون، زين. هو منو راح يروح؟ منو؟ ارد اخذ، يما هذا شسوار مو زين يما، باعي. طيح على امك. باعي، امي تاج راسي، نعالها فوق راسي امي ملاك. okay زين، كمل. صابونتين دوف وصابونه رقي وتكة جقاير كنت توت، بس هذا النقص. صافي تكة؟ يتكة، انا دخن يوميا باكيتين نضع وقار. اسمع، سماعات اخذ وحدة احتياط، كل شي يصير. خذي اثنين. حلو، والسماعة لا تخليها بالجنطة، خلي وحدة بجنطك اللي تشيلها بإيدك. ليش؟ صافي أول ما تطير الطيارة، حلو؟ أول ما تبلش نمشي أكو صوت ويصير عندك دوخة، والله إنك تدوخ هيك، عادي إنك تصرخ طبيعي، فتلبس سماعة شغلة غانية حتى ما تحس بهيك هذه، فهمت؟ شنو شغلة غانة؟ شغل لطميات. حلو، شغل لطميات صوت عالي بحيث إنه ما تسمع الصوت هاي مال من الطير. يلا تمام ملاك، تمام. مرض بقلبك، مو دا احكي لك صافي، والله انزل هسه واعوفك، لا تحكي وياي هيك. okay تمام ملاك، تمام. واحد تمام، اسالني وشوف. لا والله، لا والله. لا اسالني ترى. احسن بنيه بالدنيا. تمام. نسيت اخر شي اقول لك يا وراها راح اسكت بعد ما اقول لك شي. تكم مال جقاير افتحها. ليش؟ يجوز ياخذوها منك. وين افتحها يعني؟ يعني هي مو كرتون كبير يجي؟ طلع اللي ببطنه خليني واحد، يعني بدل مال كبيرة هيك. كمان ذكروني. تمام تمام. طب باكي ما راضي عرب ياخذوهن. يلا. ليش تعرضي لي؟ لا. يا رب ياخذوهن تبقى بدون جقاير. ياخذون راسك ويخلص. تاج راسك البيرزاتشي. عندي. تمام. الكرتونة تبقى هنا، ناخذ الأسلحة. دقيقة، شنو وين؟ يلا انزل. مالك شنو هي؟ كاف ضوجتني.